اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. حبيباتي الغاليات، صباح الخير عليكم كامل وين ما كنتم. صباح الخير يا الفحلات يا الزينات اللي نحبكم بزاف بزاف ونتوحشكم بزاف بزاف. أزول فلاكم أتيقاد حملة عندما تيليمت أما تمورا القبايل أما تمورا الغربة. حبيباتي، اليوم جبت لكم الوصفة تاع les sandwichs اللي يحبهم بزاف ولادنا. هكا ولادنا يموتوا على les sandwichs. علاش نشريوهم برا؟ حنا نديروهم هنا في الدار. نوري لكم الخبز تاعهم قبل نبداو بالعجينه واش نحتاجو، ومن بعد نشوفوا باش زعما نديروهم الداخل. هكذا حبيباتي. اثي عزيزين، سكوي غا ثمضلوح ناغ الخبز ساندويش يسهلن مليح مليح. ثورة داش نخدم، نروح نزر قبل داش نحوج الخبزاكين ومن بعد نزر داش نسنقر الداخل. حبيباتي، واش نحتاجو لهاد العجينة؟ نحتاجو كيلو تاع الفارينه. وقبل ما نبدا بغيت نقول لكم حاجة، يعني كي نقول لكم كيلو تاع الفارينه، وحده عندها زعما نقولوا ثلاثة ولا اربعة بهم غير في الدار، تقدر دير غير نص الفارينه غير طن. وكاينه زعما غير هي وراجلها ولا غير هي وولدها وراجلها، تقدر دير غير 250 غرام. واش دير؟ المهم تنقص زعما الكميات، كل حاجة تقسمها وخلاص، هذا ما كان. نكملوا. عندنا هنايا كيلو تاع الفارينه، عندي زوج مغارف ممسوحين تاع الخميره تاع العجين، وزوج مغارف تاع السكر، نص paquet تاع الخميره تاع الكاطو، خمس مغارف تاع الزيت، وزيد زوج مغارف تاع الخل هكذا، والماء دافي والملح. اثي عزيزين، داشي نحواج كيلو الفارينه، نحواج سنت جغلين تمتون تمضلوح تمقرانين، نحواج نص باشت نص paquet تمتون تحفول، نحوج ست جغلين من السكر، امان يحمان الملاح، نحوج خمسة جغلين زيت الكوزه، نحوج سنت جغلين الخل. وكاينه القاعدة بغيت نقولها لكم، يعني بين كاع الغاشي يعرفوها، بصح كاين هكا البنات راهم بداو يتعلموا ما يعرفوهاش. كل ما ديري رطل تاع فرينه، ديري مغرفه كبيرة تاع الخميره تاع العجين ومغرفه تاع السكر. هذه هي القاعدة نتاع زعما العجين باش يطلع لك مليح. مغرفه كبيرة نتاع الخميره تاع العجين، ومغرفه تاع السكر، ورطل تاع الفرينة. وانتينا روحي زعما كملي، تحبي ديري كثر ضعفي الكمية، تحبي تنقصي عاوده نقصي الكمية. نروحو نبداو على بركة الله. حبيباتي، الفرينة ديالنا هيا غربلتها، ودوك واش ندير؟ نروحو للخميره تاع العجين. بسم الله. شوفوا، ها ندير زوج مغارف كبار، بصح ماشي زعما bombé هكا اخي. اثي عزيزي، الفرينة ينو السافه سوراني غاسه تجغليني من زيت متون تمضلوح. نزيد زوج مغارف تاع السكر هكذا. شوفوا السكر حبيباتي واش يدير العجينة هكذا، باش نقول لكم يعاون الخميره باش تخمر، وزيد عاوده يخلي العجين ديالنا في الكوشة يخرج اللون ديالو شباب، يخرج اللون ديالو حمار. وكان ما ديريش السكر يولي لك بيض، يطيب بصح ما يطيبلكش حمر كيما زعما اللي هكذا شباب. الله يبارك. نحب نقول لكم كلش حبيباتي، نحب زعما ما نبخلش عليكم بحتى معلومة، الحاجة اللي نعرفها نوريها لكم هكذا باش نكون زعما صافية معاكم حبيباتي الغاليات. نحبكم والله، يعني شحال ما نقول ما نقدرش نوصل لكم الحب تاعي، والله ما نقدر. ها هو درت نص paquet تاع الخميره، شوفوا غير نص هكذا. شوفوا درت الفارينه وزوج مغارف تاع الخميره وزوج مغارف تاع السكر ونص paquet تاع الخميره تاع الكاطو. يا خير عرفتي عزيزي، نخمر الفارينه خمر فهمتو تمضلوح ثاني سكر ارني نص تبوشط فهمتو تحبول. ثورة داش راه خما ممكن مليح هاد خمر ست جغلين نحاول نحلها نلخل هكا. بدات عاوده زوج مغارف تاع الخل ومن بعد شوفوا نديرو كاع المواد في خطره، من بعد نديرو الماء. وخمس مغارف تاع الزيت، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة. والملح. من بعد نقعد نحرك. مقرب تاع عزيزينيو خدمة الزيت حرني غسل الملاح ثورة اخذ الخل ثورة مسخمه غامان هكا. هاد العجين يعني ساهل بزاف. شوفوا باش ينجح لكم، ماشي يعني تعجنوه، لا لا، هذا ما يحتاج كاع يتعجن. السر ديالو باش ينجح لك لازم تهبطي له الخمور زوج خطرات ولا ثلاثة. شوفي انت الوقت ديالك، زعما اذا راك مزروبه ديري له غير زوج خطرات، واذا ما راكش مزروبه وعندك الوقت يعني هبطي له الخمور ثلاث خطرات، زعما يجيك خفيف من الداخل وبنين بصح كاع في البنه. اثي عزيزين عقليها ني غسامان اركيا كينينتا ويحوج راه نعرك السر باش يعني باش غادي يفغل عليه مليح. اسم تروزو ثوغين واحد ثلاثة تيكوال هكا. ما الا تعجلض عزوز كان ثوغين برداين، ما الا تعجل ضارة عزوز ثوغين ثلاث مرات. كلام دي فغل عالي ويانا بنين. نلم كاع هاد العجينة كما راكم تشوفوا. هيا نقعد هكا نلمها. شوفوا القوام ديالها جدي تلصق، شفتوا كيفاش؟ ها شوفوا تلصق. دوك انا هنايا واش ندير؟ نغطيها كيما راهي هكذا، ما نحيها لا من هذا البول لا والو، نخليها كيما راهي ونغطيها ونخليها تخمر لي. كيما قلت لكم نهبط لها الخمور واحد ثلاثة نتاع الخطرات. كيما عاوده زعما اللي مزروبه كيما قلت لها عاوده تقدر دير غير زوج خطرات، بصح الاحسن ثلاثة تاع الخطرات. ومن بعد كي نهبط لها الخمور ثلاثة تاع الخطرات نرجع نشوفوا كيفاش نشكلوا العجينة ديالنا. اثي عزيزين ثوران كركسيه كينين وغتغمر اتسميساس رزاقتو غير ثلاثة تيكوان ان شاء الله. ومن بعد نزر مكالاش نكمل العجينة ديالنا. صاي خمرت. نزلتها هنا، درت لها شوية تاع الفرينة وشوفوا هذه، شوفوا كيفاش خفيفة، ونقعد نشكلها هكذا دويرات يا خير. اثي عزيزين ركتينو اسمي ديو غرزيغ ثلاثة تيكوال. ومن بعد كسرتي تخماس هذاك شط الفرينة ثورة غتخمر هكا كيف 10 تحبوني. يعني شتي ثورة على حساب ثورة نبقى شحال غادي يفهم ان شاء الله. شوفوا نتوما le sandwich ديالكم كيفاش راكم باغيينهم. اذا راكم باغيين ساندويش زعما ان شاء الله كبير ولا واحد هكا متوسط. دوك نشوف كيفاش نديرو. نديرو هكا البياض هكذا، على خاطر كل خبزه هكذا كيما هذه نقسموها على اثنين. هي دوك هكا زوج، ثلاثة، نزيد شوفوا ندير 6 ولا هكا كيجيوني. انا بغيت ندير 10 باش يجوني صغار، زعما يجوني 20 ساندويش، بصح قلت لا ندير هكذا يجوني متوسطين وخلاص. لا هما بزاف، وهذا يجوني زوج صغار. شفتوا كيفاش راني درت لهم؟ قسمتهم كاع هكذا، خرجوا لي 5 تاع الخبزات يجيو كبار وواحدة تجيني صغيرة. اثي عزيزين مقرم تفغنتي 5 خبيزين تيو قراني نديو تمشطوح ثورة توالي بتم كارا كملة. العجينة ديالنا بعد ما كوطها كما راكم تشوفوا هكذا. ومن بعد هنا واش ندير؟ ندير هكا شوية تاع السميد ونحطها هنايا. اثي عزيزين سكوره نتا كي كتمقول متكا خماس نتورا شط بوري نغطيهم. هكذا شوفوا، ومن بعد نحلها هكا شوية. شفتي كيفاش هكذا دايما السميد، لازم السميد هنا. حطيت لها شكل دائري شباب هكذا، حلها غير بالعقل. ومن بعد واش ندير؟ رشيت فوقها السميد كما راكم تشوفوا، ونحطها هكا في الوسط هكذا. من بعد نحطها فوق السميد هاي. بعد نزيد الزوجة. ودايما السميد هكذا. شوفوا درت السميد هذه دهنتها شوية ودرت السميد هكذا. شوفوا لازم السميد ماشي الفرينة هكذا. نعدلها هنا. شوفوا هنا نسقمها مليح. بعد نرجع نزيد لكم عاوده واحدة اخرى باش تفهموا مليح. شفتوا كيفاش؟ يخرجوا لك 10 تاع les sandwichs كبار ويخرجوا لك زوج صغيورين. روحي لها غير بالعقل العجينة. دايما سميد سميد لازم هكا ترشي بسميد باش ما تتقلقش. بسم الله. نروح للوسط نكسرها فيه. حبيباتي نكملهم كاع كما راكم تشوفوا هكذا، نخليهم يخمروا من بعد نطيبهم. اثي عزيزين ثورة غتنكمل غير كي تمقول متكا المسؤولي غير بريا ان شاء الله ما يبغى ربي. ومن بعد تنخمر غاد كوان مي كوان الدواله. اثي عزيزيني هاد تندي الخبز يكوا يوجد مشكيت مقلمت تسيد تاه مقلمتت الله يبارك. زمنم تتخمت كي كذا مشطوح زمن دانا تخمت كذا مقرانت ولا نشديد الخيار نكنت. حبيباتي هو الخبز ديالها بعد صاي موجد طيبتو. شوفوا كيفاش خدا اللون احمر الله يبارك ما شاء الله. تحبوا تصغروهم تحبوا تكبروهم هذا الشيء يرجع لكم نتوما. يا دوك هنا واش ندير، نفتحهم هكذا في الوسط وندير لهم هذه الحشوه اللي درتها هنايا. درت شكشوكه بالبصل والطوماطيش والثوم والفلفل الاحمر. شكشوكه كاع تعرفوها ما حبيتش واذا تحبوا زعما تعرفوا الشكشوكه ديالي كيفاش نديرها خليوني في التعليقات ونديرها قدامكم، ما كانش مشكل حبيباتي. يعني هنايا راني على جالكم. وهنايا قليت les frites هكذا وشوية تاع السلطة، هذا ما كان. بصح نتينا هالحوايج اختيارية، تقدري ديري الكاشير الفرماج، تقدري عاوده ديري شوية تاع الدجاج وكلشي دا عندك، علاش لا. الخضراء شوفي الحاجة اللي عندك ديريها في الساندويتش تاعك، هذه الحاجة اختيارية. يا نهار نمشي نديرهم كيما هكذا. اتي عزيزيني هاد الشكشوكه عاود خدمة الى ساندويتش كي يتوجد هكا هو الساقي شوية شلاضه شوية les frites الخبز نغاثه يوجد ثورة غتدي غير كي كتلماس غتعمرها من بعد نولي غنمشي هادي ان شاء الله. حبيباتي الغاليات ها هما les sandwichs ديالنا صاي راهم وجدوا. شوفوا كيفاش خرجوا لنا الله يبارك. ما عمرتهمش كامل درت غير قدر ما ناكل دروك. ها هو شوفوا كيفاش جاو. تقدروا ديرهم هكا صغيورين وثاني تقدروا تكبروهم كيما هكا. شوفوا يعني هذا الشيء اختياري كما قلت لك، يرجع لك نتيا. وديري تقدري تزيدي عاوده شوية la mayonnaise ولا شوية الهريسه كيما تحبي. هما من الداخل كيفاش جاونا شوفوا فارغين يعني ماشي معجنين وبنان وخفاف. ها ديري هكذا يعني خفاف بزاف. هادو ما عمرتهمش قلت زعما هكا اللي يحب يزيد يدير الفرماج ولا يزيد. دوك هو هذا الشيء عاوده البنات هما كيفاش يحبوا ياكلوا. هاتي عزيزيني هاتني les sandwichs نا وجدن نكسي خماس نشلاضه شوية les frites شوية نشكشوكه كمية الزماطس نتخمض تخليك لي ميهوا l'essentiel تتبعض المراحل الابتدائية كانت الصح تركتيني الصح داكا. ذا شو كنت ديري ثورة ما يعجبكم انت les sandwichs كاينين. خدمتها j'aime ثاني تابوني وكنا كنتي تيوضك وجديدنا ان شاء الله يا ربي. حبيباتي الغاليات، اذا عجبكم الوصفة تاع هذا النهار ما تنسوناش ب j'aime، ديروا abonner باش هكذا يوصلكم كل جديد. واش نقول لكم دروك، شهية طيبه، ولا الى فيديو اخر باذن الله. باي باي.